ومن بعد خروج ريماس من خيمة الجنرال كلوديوس وذهابها لخيمة الطبيب كراسوس. لم تخبريني ماذا فعل بك؟ لم يفعل شيئا، ولكن الجنرال قد أخذ بالحديث معي عن ما سوف أعانيه لدى دخولي إلى روما لأول مرة، ولكوني لا أملك الجنسية الرومانية وما قد يحدث لي بسبب ذلك، فأخذ بالتحقيق معي في كيفية عودتي لبلادي. فذكرت لهم بأن لا أحد لي ومن مكان أذهب إليه فعالمي مختلف. أمن هذا تبكين؟ كلا، بل لأنه طلب يدي. من؟ القائد أوريولوس؟ بل الجنرال نفسه قد ذكر ذلك لي وهو يود ردي الآن. الجنرال نفسه؟ كلوديوس يفعل ذلك؟ لا أعرف ما علي فعله. لا أستطيع استيعاب الأمر. لينظر إليها. ألا تودينه؟ لم أقصد رفضي له، ولكن أملي بالعودة سيلغى بهذه الطريقة، فماذا عساي أن أفعل؟ ولكن ألم تقولي بأنك أصبحت وحيدة وأن لا مكان لك تذهب إليه؟ أجل. إذا فمما التردد؟ إنه يحدث لأول مرة لي في حياتي. ألهذا فقط؟ هذا أمر طبيعي، وذلك لكونه يحدث لأول مرة لك. إنها الخوف والتوتر فحسب. ولكن ما الذي جعله يفعل ذلك؟ لما اختارك أنت بالتحديد؟ لماذا؟ ألست جميلة أم قبيحة لهذا الحد؟ بل أنت كذلك، أنت كذلك، ولكن ما توقعت القائد يفعلها البتة صدقا. والآن ما هو ردك له؟ لا أعرف، أليس كبيرا جدا علي؟ بل إنه يصغرني بالكثير. هذا أمر طبيعي لدينا، فالرجال يقاسون بأخلاقهم وأفعالهم لا بأعمارهم وأشكالهم. وبقواهم أيضا. وها قد عدت لطبيعتك. الأمر ليس مخيفا كما تظنين، كما أنه القائد كلوديوس بحد ذاته. وما به، فأنا لا أعرفه جيدا وهو كذلك، فكيف يفعلها؟ القائد كلوديوس رجل نزيه وذكي، كما أنه ذا هيبة ومكانة وقيادية من الدرجة الأولى مثل ما ترين. لم تقنعني بعد. وماذا تودين أكثر من هذا؟ قد لا أعود لدياري بهذه الحال. وأين هي ديارك أصلا؟ ثم سيصعب عليك السكن بروما، وأنت بالأصل غير رومانية. حياتك ستسوء هناك وأنا أؤكد لك. قد فعل ذلك لكونه يعلم بأنك بعدها ستستحقين الجنسية الرومانية عن طريقه هو، فأعضاء المجلس لن يرفضوا طلبه، وهو آمر جيوش روما والإمبراطور جاليانوس بصفه. فقد فكر بإعطائك حياة رائعة وذات طابع خاص مقابل زواجه منك فقط. وربما الرجل يحبك لكونك فتاة محبوبة جدا هنا، وقد أحبك الجميع أيضا. ألم تلاحظي ذلك؟ ربما. أجل. وماذا تودين أيضا؟ صدقيني، سيحسدنك نساء روما كلهن لكونك تمكنت من الاستيلاء على ثاني أكبر شخصية بروما من بعد الإمبراطور جاليانوس. فأنت لا تعلمين الجنرال كلوديوس جيدا، مش تذكرين كلامي. فماذا قلت؟ إنه مخيف وغامض. إنه صاحب شخصية قوية وهيبة مميزة، فتعتادين عليه، فهو بالواقع لطيف وليس بمخيف. أظنك مقتنعة به. لتصمت بخجل. هيا أبلغيه بردك. ليس الآن، لربما بالصباح، فالوقت متأخر. فنهضت وبتردد قالت: تصبح على خير. أحسنت الاختيار أيها القائد، فالفتاة جيدة بالفعل، ويبدو أنك ثاقب البصيرة لترى ذلك بها أيضا. وعاد هو لخيمته. وبالصباح كانت ريماس لا تزال بخيمتها، فجاءها الطباخ. نحن بحاجة إليك، أنا تقدمي معنا الأكل للجند والأسرى وكذا الجنرال كلوديوس كعادتك. حسن، أنا قادمة. ففعلت ما كان يجب عليها فعله، ومن ثم ذهبت للأسرى وأخذت بتوزيع الأكل على العديد منهم، وقد عاونها بعض الجند وأحد الطباخين، وبعدها أعطاها الإفطار قائلا: وهذا للقائد، ومن ثم تعالي نأكل معا كالعادة. سأفعل. ومضت، ولدى وصولها قال أحد الحراس: لتدخلي. فدخلت، وقد وجدت أوريولوس وبجانبه كلوديوس،
وهما يتحدثان بشأن التقارير أمامهما. إفطارك أيها القائد. أهلا ريماس، كيف أصبحت؟ بخير والحمد لله. لتضعيه من يدك على الطاولة وشكرا لك. ريماس، لم تخبرينا حتى الآن عن ردك على عرض الجنرال لك. فابتسم لتتوتر هي بدورها، وما شأنك بالأمر؟ فقال وهو يدنو منها: أنا صديق لكلوديوس. كونك مجرد صديق لا يعني تدخلك، بل إن لي شأنا وشأنا كبيرا بالأمر، فأنا الأكثر قربا من كلوديوس وأمره يهمني، ولكنني لا أريدك أن تهتم لأمري. وأردف وهو يوجه حديثه لرماس الصامتة بتوتر. ولما؟ أولا أكون صديق العائلة أيضا. أريولوس، هل تركت الفتاة وشأنها؟ فقال وقد التفت إليه أخيرا: ما بالك كلوديوس؟ فأنا أود أن تسمع رأي الفتاة. ألا يهمك هذا؟ متى ما أحبت الفتاة البوحة بذلك فهذا عائد إليها لا إلي أو إليك. إن أردت الرحيل فيمكنك. حسنا، سأرحل يا كلوديوس. وخرج من الخيمة ليعجب كلوديوس قائلا: يا لك من ساذج. وأكمل عمله. هنا قالت ريماس بتوتر شديد: أيها القائد، لقد فكرت بالأمر الذي اقترحته علي البارحة. أنا موافقة أيها القائد، فمن ملجأ أذهب إليه، وإني أشكرك على اهتمامك بي لهذا الحد. ليدخل أوريولوس عليهما. أرأيت؟ فقد كنت أعلم أنها لن ترفض وبأنها تحمل البشرى لك. وقد كان كلوديوس بعجبه، فخرجت ريماس مسرعة من عندهما. أقلت شيئا سيئا يا ترى؟ أنت كارثة أصبت بها. وقد عاد الأخير لأوراقه. أتعود لأوراقك وقد أتتك الفتاة تحمل بشرى قبولها بك ببرودة أعصاب؟ قد توقعت هذا منك أيضا. وخرج لإبلاغ الآخرين. قد انتشر خبر قيران الجنرال كلوديوس بريماس الفتاة الطائعة والمحبوبة من قبل الجميع بكل كتيبة وفيلق بالجيش. وقد سعد الجميع على الرغم من أن بعضهم قد عجبوا من هذا الفعل من القائد الكبير، ولكنهم سعدوا وقد أخذوا بالاحتفال خارجا معا. وكان دبت الفوضى والفرحة المعسكر كله. كما أتى القادة الجنرال لتهنئته على فعله هذا، إلا أن كلوديوس أمر بقيام حفل صغير لا أكثر، على أن يكون الحفل الحقيقي بروما نفسها. هنا كانت ريماس بخيمتها وهي تنظر بحاسوبها المحمول صور أهلها والعديد من أقاربها وصديقاتها، وقد أخذت تبكي بهدوء قائلة: أمي، ها أنا الآن باللحظة تمنيت دوما رؤيتي بها، ولكن أين أنت وأين أنا؟ لا زلت لم أفقد الأمر بعودتي للديار، ولكن هذه المرة برفقة جنرال من روما. وقد انتابتها نوبة حزن. بعدها بلحظات أتاها عدد من الجن وهم يدخلون رؤوسهم من باب خيمتها ويقومون بتهنئتها. وقد فزعت هي بدورها منهم حتى أتى كريتيوس وقد أبعدهم جميعا وفتح شق خيمتها على مصراعيه قائلا: مبارك يا ريماس، فقد وصلني الخبر وأنا بدورة المياه. هذا جيد. ريماس، يا لك من فتاة خطيرة، الجنرال كلوديوس نفسه. تبدين سعيدة. كيف لا، وسوف أكون واحدة منكم. بس تكونين واحدة من أفراد عائلة الجنرال لا نحن. على كل أمر تسخرون مني، لأنك أصغرنا سنا لا غير. فقالت وقد نفخت خديها: لا بأس، ولكن ما من صخب واحتفالات لكوني لا أود ذلك. إنها كلوديوس في كل شيء. لتأخذ فردة حذائها ورمتها عليهم ليهربوا مسرعين من عندها. وبعدها أتى طبيب كراسوس. مبارك يا صغيرتي، فقد أحسنت بفعلك هذا. شكرا لك أيها الطبيب، لولا حديثك أنت معي لما فعلت أنا ذلك. وهل أنت مهيئة لليلتك اليوم؟ ليس بعد. إذا لتفعلي ذلك، ولكن سنواصل المسير لكون الجنرال يود الوصول لروما بصباح الغد. ومضى عائدا عنها. بعدها مضوا مجددا بطريقهم لروما حتى حل المساء، وعسكر الجند
ولكن الليلة ستكون مختلفة، لكونها ستكون كعرس صغير لكلاريماس وكلوديوس بمعسكر الجيش حتى يحين الصباح، ويصل بعدها بوقت الظهيرة إلى روما. هنا كان رفاقها يراقبون مخيمها الهادئ، فقال بومبي: ألم تخرج بعد؟ إنه التوتر، فليلتها اليوم ستكون بمخيم الجنرال، ويتم نقب خيمتها قريبا بعدما تنتقل لتلك. أنا سعيد حقا لأجلها، فقد أتتنا وهي وحيدة لتبدأ بالعمل والقيام بالجهد الكثير حتى تبقى على صلتها ومعاونتها لنا، وهذا كله رغم بعدها عن أسرتها وعائلتها. فعلى صبرها هذا كله حصلت على من يهتم ويعتني بها، وقد كان الجنرال نفسه وأمير جيوش روما كلها، فقد كان هذا جزاء عملها وتفانيها. أجل، إنها فعلا تستحق. هنا كانت ريماس بخيمتها، وقد أخرجت ثوب الحفل الخاص بابنة خالتها نجوى، والذي أرادت إعادته لها لدى زيارتها تلك إليها. كما أخرجت جميع زينتها من حلي وأدوات المساحيق حتى تبدو كعروس حقيقية. وقد فتحت صورة بحاسوبها وهي لأختها وأمها. على الأقل إن لم تكونوا معي بأجسادكم فتكون معي بصوركم. فابتسمت وقد بدأت بتجهيز نفسها. كما كان القائد كلوديوس برفقة رجاله وهم يحتفلون أمام مائدة وفيرة من الأكل بمخيمه، حتى مر من الوقت الكثير وقد حان منتصف الليل بالمعسكر. هنا استأذن عدد من القادة ورحل كل لخيمته، فقال القائد أوروليان: إذا فسنصل بظهيرة الغد لروما سيدي القائد، فما تتودنا أن نبدأ المسير غدا؟ أتوده أن ينهض مبكرا يا أورليان؟ بل دعه ينام أول مرة بحياته نومة هادئة هانئة. بل كلا، سننطلق كما هي العادة أورليان قبل الفجر بقليل. سأكون مستيقظا حينها كالعادة. أنت جاد؟ إنها ليلتك كلوديوس، ولا تنسى أن معك فتاة أيضا، ستكون تعبة لا محالة. لن تركب الخيل أو حتى تمشي بقدميها يا أوريولوس، فستكون لها حرية إكمال نومها، وهي منقولة بعربة خاصة بها. كما تشاء، فهي امرأتك. بأمرك سيدي، أمن شيء آخر؟ كلا، فلتأخذوا راحتكم جميعا. ليحييه من تبقى من القادة وخرجوا من مخيمه. هنا كانت ريماس قاعدة على فراشها، وقد انتهت من عمل كل ما يجب أن تكون عليه. لحظة، كيف لي بالخروج أمام الجميع؟ فذهبت لتتلصص من خلال شق خيمتها. يا سلام، الجميع لا يزال مستيقظا. لا يمكنني الذهاب من خيمة كلوديوس هكذا. والعمل، ليتني لو كنت أمتلك غطاء جيدا حتى أختبئ عن الجميع، ولكن من شيء كهذا لدي. فأخذت تفكر. أجل، ولم لا؟ في حين قال القائد كلوديوس: حسنا أورليان، لتذهب وتنم بدورك. حاضر سيدي، تصبح على خير. لتكن لطيفا مع الفتاة، فلا أود شكوى من قبلها لي عنك غدا. إنها المرة الأولى التي أعلم بها أنك الوصي عليها. هنا دخل أحد جند الحراسة الخاصين بمخيم كلوديوس. سيدي القائد، إن الفتاة، أقصد السيدة زوجتك، تطلب منك إعارتها وجاحك الأحمر. ليعجبا. ولما؟ لربما تود القدوم إليك وهي ترتدي لباسك الحربي يا كلوديوس. يبدو عليك أنك قد أكثرت حقا في شرب النبيذ. فقفل راجعا. إلى أين؟ ألم تسمع طلب الفتاة؟ فأنا به يأتي بالوشاح. خذه لها، فلربما عرفت السبب. حاضر سيدي. والآن أوريولوس. والآن كلوديوس. ما بالك؟ الوقت متأخر. ألن تذهب لأخذ راحتك وتنام؟ فبالفجر سنغادر. حسنا حسنا، قل بأنك تود طردي كما تشاء، ونعمت مساء مع رفيقك الجديد الذي أخذ مكاني. ومضى عنه ليبتسم كلوديوس بهدوء. وعندما حان الوقت خرجت ريماس من خيمتها، ومن خلفها أحد الحراس وهو يحمل أمتعتها. فأتى الجميع مع عدد من جند آخرين. تعالوا، تلك هي ريماس. أنا لا أراها جيدا. وما هذا الذي ترتديه؟ إنه وشاح أحمر، لربما لا تود لأحد أن يراها. هذا وشاح الجنرال. أنت متأكد؟ ولما؟ وما شأنك أنت؟ الرجل لا يود لأحد رؤية زوجته، أفي ذلك مشكلة ما؟ وقد تكون عادة لديهم ألا يرى العروس أحد، فمن يدري؟
هذا ممكن أيضا. هاي ريماس. وهو يؤشر لها بيده، فأنا أغلق الجميع فمه وهم يسكتون. ماذا دهاك؟ يا لك من غبي. لقد اخترقت بسببكم، وماذا بالأمر؟ لم أرتكب حماقة. أحقا جد أنه لم يقطع رأسك. وقد أشار لمكان معين ليرى الجنرال نفسه وهو بالخارج يحدث أحد رجاله، ثم لبث أن دخل خيمته. أرأيت؟ فإن سمعك فهذه الحادثة سنكون عليها. بل سمع ولكنه تجاهل فعله الأحمق. هذا يكفي. فمتى سنعود لروما حتى أبتعد عن سخريتكم الدائمة لي؟ يا صديقي بومبي، بس سنشتاق إليك حقا، ولكننا جميعا بروما وسنرى بعضنا بالتأكيد. ليلكم كتف صاحبه. صحيح، كيف نسيت أمرا كهذا؟ وعند ريماس فقد كانت تقعد بفراش بداخل خيمة القائد، وهي بصمتها وهدوئها ومغمضة العينين، والتوتر بادر عليها. ليدخل عليها كلوديوس بعد إزاحته الستار، فوقفت سريعا وهي تلعب بأصابع يديها والخوف يغمرها، حتى اقترب منها قائلا: ما حالك ريماس؟ بخير أيها القائد. فأعرضت عنه والرجفة ظاهرة عليها، فابتسم بهدوء قائلا: لتجلسي. ففعلت بعد تردد: أعتذر على الاحتفال البسيط الذي جرى والمشرك به. قد خمنت أنك لن ترغبي بالتواجد، وقد امتلأ بالقادة، فلن تأخذي راحتك. لا بأس، فعلت الصواب. بلى. وهو ينظر إليها ليأتي قاعدا بجوارها، فازداد توترها أضعافا ونبضها بات يتسارع. أتحبين القصص والحكايات القديمة وكذا الأساطير المتواترة من الناس؟ كلا، أعني بلى. سأحكي لك أمرا قد حدث مرة، قد تعجبين منه وقد تضحكين. حدث منذ سنوات طوال، يوم كانت روما جمهورية لا إمبراطورية. دام أني رجل جيش، فستكون القصة حول هذا الشأن. قد كانت روما على موعد مع حرب ضد قبائل الجرمان الشمالية، قبائل بربرية كغيرها تجاورنا، والأذى الذي يصل روما منها الكثير وبشكل متكرر. فقد كانوا يغورون على حدود روما والمناطق التابعة لها فقط لأجل إرهابها، فلم تكن روما دولة بتلك القوة كالآن باتساعها وهيبتها. اجتمع أعضاء المجلس يومها، وقال الرسالة أحد الاستقراطيين الذي على علم بفنون الحرب وتكتيكات قيادة الجيش والمعارك. لتنظر إليه ريماس بعد تردد وهي تستمع. كان رجل محنكا قويا وذكيا، جمع بدعم المجلس ما يقارب على 30,000 جندي، بينما علم أن الجرمان التي تعيش كقبائل أنها قد أتت ب50,000 جندي. فأنا به يمسك بيدها لتعجب بتوتر، وبدأ يكتب بإصبعه براحة يدها. حتى أوضح لك، أي أنهم يزيدون ب20,000، 50,000 مقابل 30,000، فارق قد يبدي تأثيرا كبيرا. إذا فالكفة ترجح لهم، والنصر قد يكون حليفهم. فما كان من هذا القائد إلا أنه طلب إرسال عدد من السفن فيما لا يقل عن 40 سفينة، على أن يكون بها الملاحين فقط دون حملها لأي رجال أو جنود، مع بعض الأسلحة والعتاد، حتى يبدو الأمر حقيقيا. والهدف من هذا هو بث الرعب بالعدو، حتى يظن أن الجيش القادم إليهم هم 30,000 إضافة إلى آلاف أخرى تنتقل بهذه السفن. وأتتخيلين ما حدث؟ وهي بصمتها تنصت إليه بانتباه. انسحب جيش الجرمان رغم عددهم الهائل، وعادوا إلى ديارهم دون حرب نخسر بها جنديا واحدا. وماذا فعل هذا القائد بجيشه الذي معه؟ طلب منهم جمع الأصداف من على شواطئ الأرض التي كانوا بها، وعادوا لروما بانتصار كتب دون حرب. أي عقل! يا له من حدث، ويا لحكمة وذكاء هذا القائد. وبنهاية المطاف جمعوا الأصداف. يا لها بنهاية رائعة. أحقا حدث هذا؟ بل لم يحدث. لتعجب. إنها قصة من نسج خيالي، حتى أبعد عنك التوتر والخوف الذي بك. وأظنني قد نجحت. فباتت بارتباكها وهي تنظر إليه تارة وتزيح بعينيها أخرى. بلى، قد نجحت بالأمر. بعض الشيء. لينهض عنها.
أفضل من لا شيء. الوقت بات متأخرا، سأتحرك إلى روما قبيل الفجر، لذا يستحسن بك أن تنامي جيدا حتى المسير. لا يوجد لدينا فراش غير هذا، وهو يتسع لفرد فقط. إنها حياة المعسكرات. استنامين علي، وسأستلقي أنا هنا على هذه الأريكة حتى تأخذي راحتك. لكنه لك. بات لك، فتنامي، فالطريق ستكون طويلا، وغدا نحن بروما. فمضى عنها ليغتسل وهي تنظر إليه، وبعد تردد وأفكار راودتها استلقت على الفراش وغطت نفسها بهدوء، ولكنها بقت باستيقاظها حتى غفت دون شعور منها. حل الفجر. هنا استيقظت ريماس على أصوات أزعجتها بالخارج لترى المكان خاو حولها، ثم نهضت لتنظر من خلال الفاصل القماشي وترى كلوديوس وهو قاعد من حوله عدد من نوابه. يبدو أنهم قد استيقظوا مبكرا. فأخذت بغسل وجهها وتفريش أسنانها وإعداد نفسها من النهوض، حتى إذا ما انتهت دخل كلوديوس عليها. أراك مستيقظة. أجل، فلم أستطع إكمال نومي. لا بأس، وسنصل لروما بظهيرة اليوم، سيكون لك منزل خاص بك بدلا من هذه الحال، فلتهيئي نفسك، سنغادر حالا. ومضى خارجا. هنا زفرت ريماس من التوتر قائلة: بالكاد نمت البارحة، لم أعتد عليه بعد أبدا. وفعلا فقد أعدت نفسها وكتب أعدت عربة لأجلها، ولدى خروجها وركوبها العربة قابلها الفيلق السابع بالمباركات والهتاف، وقد عادت إليهم. أنتم هنا يا رفاق؟ يبدو أنك قد نسيتينا فعلا. يا حال سيفيريوس، لست أنا من تفعل ذلك. تبدين أجل ما كنت عليه قبلا. هذه مفاجأة جنرالية ترى؟ ليس تماما، إنها مجرد مساحيق لا أكثر. جميعنا سعيدون لأجلك يا ريماس، ويبدو أنك سعيدة حقا برفقة القائد. بل سعادتي من سعادتكم أنتم. ماذا أيها المصارع، أما من تعليق أو ما شابه؟ ليس لدي سوى مباركتك على الحصول على سيد المصارعين. ولكنهم صمتوا سريعا لخروج القائد كلوديوس من خيمة صاحبه أريولاس. فيما بعد ليأتي الطبيب كراسوس. بنيتي ريماس، تبدين رائعة. الطبيب كراسوس، سعيدة برؤيتك. كيف حالك؟ وكيف كان القائد معك؟ قد زال الخوف والقلق، بل وترددك تجاهه، أليس كذلك؟ أنا بخير والحمد لله. أما الجنرال فلا نزال غير معتادين على بعضنا حتى الآن. لا بأس، فلدى وصولنا لروما سيقام الحفل الحقيقي، وستكونين زوجته الحقيقية فعلا بعلم الجميع، وسيكون لكما بيت معا. فحركت رأسها بخجل. هنا قال أريولاس من بعيد: يا سيد كلوديوس، هل أتيت وركبت عربتك من فضلك؟ بالتأكيد. يبدو أننا سننطلق، سأراكم قريبا. هذا إن التقينا، فلدى وصولنا سنفترق، ونحن لن نراك لكونك أصبحت زوجة الجنرال. محال، بس نتقابل، هذا وعد مني. أما الآن فشكرا لكم جميعا، جميعكم يا رفاق، وكذا أنت أيها الطبيب، لكم مني كل الشكر. ونحن تشرفنا برؤيتك والتعرف عليك سيدتي. بل ريماس، كما عرفتموني أول مرة. فابتسمت وذهبت لعربتها، ثم انطلقت بها لتلوح لهم بيدها، ومن خلفها الجميع، الجنرال وعدد من رجاله. أخذوا بالمضي طويلا حتى صارت الشمس بمنتصف السماء. هنا سمعت ريماس أحدهم يصرخ قائلا: وصلنا إلى روما سيدي. روما؟ لتخرج رأسها وترى من بعيد المباني الكثيرة وعالية، وكأنها مدينة كبيرة شاسعة على مد البصر. وما مر وقت طويل حتى أصبحوا على أعتاب العاصمة روما، وقد دخلوا بوابتها الضخمة والمسورة من بعد ما فتحت لهم. فأخرجت ريماس رأسها ثانية لترى روما، وقد أصبحت بداخلها وبعينيها العجب. هنا استقبلوا من قبل الحارس البريتوري أصحاب الزي العسكري الكحلي، ليتحدث أحدهم مع القائد كلوديوس، ويتحرك الجميع من خلف أولئك الحرس وهم يتعمقون بداخل روما. وبهذه اللحظة خرجت جماعات الناس لتأخذ بتحية جيشهم العائد من الحرب المطولة، وقد أخذوا برمي الورد والزهر مع أجمل الهتافات والتحايا للجيش
والجميع كان بفرح عامر وريماس بانذهالها. هنا وصلوا لقلب روما بساحة شاسعة حولها بنايات روما الإدارية والإمبراطورية، وقد كان بها الناس والحرس وأعضاء المجلس. ولا تزال ريماس بعجبها وقد قالت: ما كل هذه الروعة؟ إنها أروع مدينة رأيتها بحياتي كلها. ما كنت أتصور هذا قط. كم أنت مذهلة يا راما. قد قبل القادة بحفاوة وتهانة من قبل كبار رجال روما. هنا أتى أحد الحرس وقال وقد دخل عربة ريماس وقد فزعت منه: أنت هي السيدة فاليريوس؟ لا، لست بكذلك. ألست زوج القائد كلوديوس؟ أجل، الآن أنا. أمن شيء؟ سأخذك لمنزله لكونه أمر منه. وخرج عائدا لأصحابه ومحدثا إياهم، فما لبثت إلا وأن تحركت العربة لمكان آخر. بعدها أغرت ريماس رأسها لترى طرقات روما والناس الذين بها، حتى رأت أمامها منزلا ضخما، فقالت وقد أخرجت رأسها: هذا هو منزل كلوديوس؟ أجل. أسأكون أنا سيدة هذا المنزل؟ مستحيل. وقد سعدت كثيرا، ولد وصولها بقلب الفناء فتح لها الباب لتخرج من العربة لساحة المنزل الواسعة، ثم أخذت تدور من حولها وهي بذهول من هذا المنزل الرائع. جميل. هذه حاجاتك سيدتي. أجل، هلا تدخلها عن المنزل من فضلك. ثم ذهبت للداخل لترى روعة المنازل الرومانية من شجيرات وأعمدة وتماثيل وأرضيات الفسيفساء وأحواض الماء، وقد كانت مجتمعة جميعها بمنزل كلوديوس. فظيع، هذا كله لي؟ مستحيل. فأخذت ريماس تركض من هنا وهناك وهي تضحك والسعادة قد غمرتها. ولكن أوقفها صوت أحدهم وهو يقول: من أنت؟ فالتفتت لترى فتاة جميلة وقد كان العجب يملأها، لتعجب ريماس بدورها وقالت: أنا لتقول امرأة أخرى وقد كانت تقف بجانب تلك الفتاة: ما هذا؟ ومن هذه الفتاة؟ كيف لك بالدخول إلى هنا؟ ومن سمح لك بذلك؟ فازداد عجب ريماس. إنه قد جلبني الحرس إلى هنا، ليس إلا. أليس هذا هو منزل كلوديوس؟ ومن أنت؟ وكيف لك أن تعرفيه؟ فتشوشت أفكارها، ولكنها قالت: من منكن سيدة البيت؟ أنا. لما السؤال؟ هنا تفاجأت ريماس بشدة وقالت بصوت خافت مخاطبة نفسها: لما لم يخبرني بأنه متزوج بأخرى؟ فلما خدعني؟ فحزنت مع نوبة غضب انتابتها. لآخر مرة أسألك، لما أنت هنا ومن تكونين؟ فلم تعلم ريماس ما تقول وبقت بصمتها.